الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. هذه سورة الجمعة، وهي سورة مدنية، وكنا في الحلقة الماضية مع افتتاح هذه السورة افتتحها الله تبارك وتعالى بإعلان تسبيح هذه الموجودات له سبحانه وتعالى، ما في السماوات وما في الأرض. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. وجاء هنا هذا الإعلان من الله تبارك وتعالى بالفعل المضارع، لأن هذا العمل تسبيح هذه المخلوقات، هذه العوالم لله تبارك وتعالى في السماوات والأرض عمل مستمر دائم، كما قال الله تبارك وتعالى في شأن الملائكة: يسبحون الليل والنهار لا يفترون. والفتور شيء من الضعف، لا يصيبهم شيء قليل من الضعف في تسبيحهم الدائم لله تبارك وتعالى. يسبحوا، وجاء في الآية الأخرى: يسبحون الليل والنهار وهم لا يسأمون، لا يملون. فكل هذه الموجودات، السماوات وما فيها والأرض وما عليها، كلها مسبحة لله تبارك وتعالى، وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. وتسبيح هذه الموجودات بلسان مقالها أنها تنزه الله تبارك وتعالى عن كل عيب ونقص، تنزهه عن الولد والشريك والضد والنظير، وتنزهه سبحانه وتعالى عن كل نقص يعتري المخلوق. المخلوق محل النقص، لا يوجد مخلوق قد اكتملت صفاته من كل الوجوه، وإنما يعلم ويجهل، يرى ولا يرى، يسمع ولا يسمع. قدراته وطاقاته محدودة بحسب حاله كما خلقه الله تبارك وتعالى. وأما الله تبارك وتعالى فإن صفاته سبحانه وتعالى لا يحدها أحد، فسبحان من وسع سمعه الأصوات، وسبحان من أحاط علما بكل الموجودات، لا يغيب عن علمه ذرة من هذا الوجود. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. ولا يعجزه شيء ولا يغلبه غالب. تعالى الله تبارك وتعالى عن أن يكون له مضاد أو شريك أو نظير أو ظهير سبحانه وتعالى. فالله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك الذي ملك هذه الموجودات، ملك ذاتها وملك تصريفها، القدوس المقدس العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد، الحكيم سبحانه وتعالى الذي يضع كل أمر في نصابه.
هو الذي بعث، هو الله سبحانه وتعالى الموصوف بهذه الصفات المسبح له في كل الوجود. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته. هو الله الذي بعث في الأميين العرب، أمة أمية لا تقرأ ولا تحسب، أمة جاهلة، ولكن الله تبارك وتعالى اختارها لتعلم العالم كلها رسالة الله تبارك وتعالى وتدعوهم إلى الصراط المستقيم. فاختارهم الله تبارك وتعالى واختار منهم رسولا أميا منهم صلى الله عليه وسلم. هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم، أمي كما هم من العرب، يتلو عليهم آياته. أمي يقرأ، وذلك أن الله تبارك وتعالى علمه بغير الوسيلة التي يعلم بها سبحانه وتعالى، وهي القلم والكتابة. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان بالقلم وعلمنا رسوله صلوات الله وسلامه عليه طبعا للعلم في صدره صلى الله عليه وسلم وحيا له. نزل به الروح، القرآن نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته. يتلو يقرأ آيات الله تبارك وتعالى، وهذه الآيات، هذا القرآن الحكيم العليم المحكم، آياته المنزل من الله تبارك وتعالى الذي حوى هذا العلم، هذا النور إلى ديت، وكشف الحقائق، دحض الباطل وأقام الحق وشرع الشرعة. هذا كتاب الله تبارك وتعالى. يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويطهرهم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم القدوة الحسنة ديت والموجه والمربي صلوات الله وسلامه عليه، بلمسة منه، بإشارة، بتوجيه، بنهي، بزجر، بأمر، كان صلوات الله وسلامه عليه يغير من نفوس تكون في غاية الشدة والقساوة والظلمة، فتضاء بهذا السراج الوهاج الذي أنزله الله تبارك وتعالى، ويكون نموذج كامل، الإنسان الكامل في كل أخلاقه وصفاته، فيكون هو النموذج الذي يحتذى، فيتزكى به من يعاشره، من يراه، من يعلمه صلوات الله والسلام عليه، ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. هذا النبي الأمي المعلم من الله تبارك وتعالى يعلم أصحابه الكتاب المنزل من الله تبارك وتعالى والحكمة، سنته صلوات الله والسلام عليه، والعلم الحكيم الذي يجعلهم يضعون كل أمر في نصابه، وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وإن كانوا من قبل إرسال هذا الرسول وإنزال هذا الكتاب وهذا التعليم وهذا الاختيار من لكان في ضلال مبين. كانت العرب في جاهلية جهلاء في كل ميادين العلم، جاهلية بالله تبارك وجهل عظيم بالله تبارك وتعالى. فبالرغم من أنهم كانوا ينسبون له خلق هذا الكون وتصريفه، إلا أنهم كانوا يرون أنه غير حكيم في فعله، فإنه لا يبعثهم ولا يثيب طائعا ولا يعاقب عاصيا، وأنه يعجز سبحانه وتعالى أن يعيدهم إلى الحياة مرة ثانية، وينكرون هذا. فهذا من أكبر التناقض. وكذلك كانوا ينسبونه إلى فعل ما لا يليق به سبحانه وتعالى، من أنه يتزوج، اختار زوجات له من سروات الجن وأنجب الملائكة وجعلهم إناث. جهالات عظيمة نسبوها إلى الله تبارك وتعالى. وفي التشريع شرعوا بأهوائهم، فأحلوا وحرموا بالأهواء، دون أن يكون هذا جاريا على أي عقل وأي حكمة. وفعلوا من المظالم الأمر العظيم جدا، سواء المظالم بين بعضهم بعض من القتل والنهب والسلب وقطع الطريق وسفك الدماء، ثم من شرب الخمور، ثم من أنواع كانت أنواع النكاح بينهم أنواع خسيسة جدا. أضرب النكاح بينهم كنكاح الاستبضاع ونكاح الزواني والزانيات، وتأجير استخدام الفتيات والإماء ليسرحن ويأخذ ربهن
الأجرة من فعلهن، وأمور فظيعة جدا من الشرور والآثام والجهالة بكل معاني الجهالة. فقد كانوا في ضلال مبين، ضلال في مسائل الإيمان والعلم الغيب، وضلال في نظم حياتهم واجتماعهم، وضلال يلفهم من كل جوانب حياتهم. لكن الله تبارك وتعالى انتشلهم وأنقذهم ببعثة هذا النبي الكريم، هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل، يعني من قبل نزول هذا لفي ضلال مبين. ثم قال جل وعلا: وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. يعني أن هذه سلسلة هذا الإيمان وهذا الفضل العظيم من الله تبارك وتعالى سائرة. فآخرين قد امتن الله تبارك وتعالى عليهم يلحقون بإخوانهم المؤمنين مع النبي صلوات الله والسلام عليه ويسيرون في نفس الصراط والدرب. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم، لم يأتوا بعد، يعني أنهم سيأتوا ويلحقوا بإخوانهم ويلتحقوا بركب الإيمان هذا. وهو العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد. فإن إنشاء أمة على هذا النحو مهتدية من وسط هذا الضلال وانتشالها، ويعني السلوك بها إلى يعني طريق الحق، وكسر كل من يناوئ ذلك ومن يعترض ذلك ومن يقف أمام يعني الإرادة الإلهية. هذا من عزة الله تبارك وتعالى، أنه العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد سبحانه وتعالى، الحكيم الذي يضع الأمور في نصابها. فقد كان اختيار الرب تبارك وتعالى لهذه الأمة الأمية وتهيئتها لحمل هذه الرسالة من حكمته سبحانه وتعالى. ولا شك أن هذه الرسالة لو كانت نزلت على أمة من الأمم الأخرى التي لها نظام وحضارة وقوة وغطرسة في الأرض كالفرس أو الروم، لما تبدى يعني فعل الله تبارك وتعالى الحكيم كما هو في انتشال الأمة، يعني هذه الأمة على هذا النحو، وفيها ما كان فيها من الصفات التي تصلح بعد ذلك للقيام بالدين كالشجاعة والعزيمة والقوة والإرادة والأمانة. فإن هذه الصفات كذلك كانت كالوعاء الصالح الذي أنزل الله تبارك وتعالى عليه هذه الرسالة. ثم بعد هذا الضلال وجه الله تبارك وتعالى هذه الأمة إلى طريق الرشاد، فسلك بهم يعني طريق الرشاد، وهذا من فضله وإحسانه سبحانه وتعالى، وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ذلك هذا المشار إليه، وهو انتشال هذه الأمة الأمية وإنزال كتاب الله تبارك وتعالى عليها، وبعث رسول منها يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. فضل الله، فضله إنعامه وإحسانه، فالإفضال هو الإنعام والإحسان والتفضل منه سبحانه وتعالى على العباد. يؤتيه من يشاء، يعطيه الله تبارك وتعالى من يشاء. وقد شاء الله تبارك وتعالى أن يجعل عطاءه هنا في العرب، بعد أن كان عطاؤه ومنته سبحانه وتعالى قبل ذلك على بني إسرائيل الذين كان فيهم الكتاب والحكم والنبوة زمان من الزمان. ثم أراد الله تبارك وتعالى أن يحول هذا إلى هذه الأمة الأمية أمة العرب. وقد كان هذا فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. فضل الله إحسانه وعطاؤه أمر عظيم، فقد أعطاهم الله تبارك وتعالى شيء عظيم فوق الوصف: الهداية إلى طريقه وإنزال كتابه، إنزال آياته سبحانه وتعالى، والهداية إلى صراطه المستقيم، وتبويئهم ليكونوا هم خير أمة أخرجت للناس تدعو جميع الناس إلى طريق الرب تبارك وتعالى. هذا أمر عظيم، فضل عظيم منه سبحانه وتعالى. ثم وصف الله تبارك وتعالى الذين يعني أخرج الله تبارك وتعالى هذه المهمة عنهم، وهي مهمة الهداية والقيام بالدين، وهم اليهود. قال جل وعلا: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. ضرب الله تبارك وتعالى مثل للذين حملوا التوراة، والذين حملوا التوراة هم اليهود أولا ثم النصارى بعد ذلك، لأن عيسى عليه السلام إنما جاء حاكما بالتوراة، فحملوها يعني أن الله تبارك وتعالى حملهم إقامتها، كما قال تبارك وتعالى: قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
فحملهم الله تبارك وتعالى يعني أن يقوموا بالعمل بما فيها وبأحكامها، وقد هذا تكليف إلهي لهم منذ أن نزلت التوراة، فإن الله كلفهم بهذا. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظل وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما أتيناكم بقوة واذكروا ما فيه. وقال جل وعلا وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها. فخذها للخطاب لموسى عليه السلام، أمر من الله تبارك وتعالى له أن يأخذ هذه التوراة بقوة، وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. حملهم الله تبارك وتعالى التوراة والتي فيها حكمه وشرعته ومنهاجه سبحانه وتعالى، ولكنهم لم يحملوها بعد تقادم عهدهم وزمانهم، غيروا وبدلوا ثم تركوا غيروا أحكامها ولم يحملوها، لم يأخذوا بتكاليفها وأوامرها. فشبه ضرب الله تبارك وتعالى لهم بالحمار الذي يحمل الكتب. قال مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفار. والحمار في حمله للكتب لا يستفيد منها، فأولا هو لا يأكلها، لا تصلح أكلا تشبع بطنه، وهو لا يقرأها، فهي كذلك لا تقرأ فيستفيد منها. فشبه الله تبارك وتعالى عدم استفادة اليهود بالتوراة المنزل إليهم، شبه الله تبارك وتعالى هذا وضرب لهم مثل بهذا بالحمار الذي يحمل الكتب. فكما أن الحمار لا يقرأ كتابا يعني على ظهره، حمله على ظهره، فكذلك هؤلاء يعني حملوا هذه الكتب ولكنهم لم يستفيدوا بها ولم يعملوا بأحكامها. قال جل وعلا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. هذا المثل السيء الدون في تشبيههم بالحمار الذي يحمل الكتاب، هذا المثل منطبق عليهم تماما، وبئس هذا المثل لهم لأنهم يستحقون وهم جديرون به لأنه منطبق عليهم. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، كذبوا بها بردها وبعدم العمل بها وبالخروج عنها، فهذا تكذيب لآيات الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا والله لا يهدي القوم الظالمين. هؤلاء ظلموا، هذا ظلم، الظلم وضع الأمر في غير محله، والذي كان يجب نحو التوراة هو القيام بها، الاستقبال أمر الله تبارك وتعالى والاعتناء به والقيام به، لأنها أمر الله تبارك وتعالى إلى عباده. فلما تركوه وخلوه وأتوا بأحكام أخرى ظلموا، وضعوا الأمر في غير محله. فهؤلاء الذين ظلموا هذا الظلم الله لا يهديهم، الله لا يهديهم، لا يوفقهم إلى خير. ومعنى الهداية هنا التوفيق إلى الخير، وإلا الهداية بمعنى البيان والإرشاد، وعلمهم بما في التوراة يعلمونه، يعلمون أمر الله تبارك وتعالى، ولكنهم لما جحدوه وتركوه وخرجوا منه أصبحوا في عماية عنه. والله لا يهدي القوم الظالمين. وكل هذا بيان لهذه الأمة التي اختارها الله تبارك وتعالى بعد اليهود، لأن الله تبارك وتعالى عندما اختار محمدا صلوات الله وسلامه عليه من ولد إسماعيل، فيكون هذا يعني تحول في الرسالة من أولاد إسحاق وإسرائيل ابن إسحاق إلى إسماعيل عليه السلام. فهذا التحول هذا واختيار الأمة العربية الأمية التي هي من نسل إسماعيل، العرب كلهم من نسل إسماعيل، واختيار النبي منهم صلوات الله وسلامه عليه، هذا معناه أن الله تبارك وتعالى تجاوز عن هؤلاء وأتى بهؤلاء، اختار هؤلاء، هذا فضله سبحانه وتعالى وإحسانه، اللهم لك الحمد. ثم قال جل وعلا قل يا أهل الكتاب قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. كان اليهود وما زالوا يزعمون أنهم أولياء الله من دون الناس، أنهم شعب الله المختار الذي اختاره للدين، وهم أولياؤه، يعني أنهم أحباؤه، كما قال الله عز وجل عنهم أيضا وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. فهم يعتقدون بأن الدين هذا إنما هو خاص بهم، يعني لا ينزل الله هداية ويجعل الأنبياء إلا فيهم فقط، أما أن يختار شعبا آخر وأمة أخرى فلا.
فقيل لهم قل يا أهل الكتاب قل يا أيها الذين هادوا، وناداهم بهذا الاسم كذلك الشريف الكريم. ومعنى هادوا يعني أنهم هم سموا هذا، إنا هدنا إليك أن رجعنا إليك، يعني يا أيها الذين هادوا تابوا ورجعوا إلى الحق وتمسكوا به، هذا الاسم الذي أصبح علما لهم. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس. والزعم هو أن يقول القول الذي لا حقيقة له. إن زعمتم، هذا قلتم في ادعائكم وزعمكم أنكم أولياء لله من دون الناس، أحباؤه، يحبكم يواليكم، لا يجعل الدين إلا فيكم، أنتم شعبه المختار من دون الناس، وأن الله لا يختار غيركم. إذن فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. لأن ما البقاء في الحياة إذا كنتم أولياء لله والله اختاركم وحدكم وأنتم أولياؤه، فإذا لا بقاء لكم يعني في هذه الحياة. تمنوا الموت لتلحقوا بجنة الله تبارك وتعالى ورضوانه. فتمنوا الموت إن كنتم صادقين، هذا على المعنى الأول من معاني هذه الآية. أو تمنوا الموت مباهلة، يعني يباهلهم في هذا، فهم يزعمون ويحلفون أن الهداية إنما هي خاصة بهم، وأن الله لا يرسل رسولا ولا نبيا من غيرهم، وأنها باقية فيهم إلى قيام الساعة، وأنه ما يأتي رسول بتاتا يخرج عن بني إسرائيل. إذن فتمنوا الموت، قولوا يعني اللهم أمتنا إذا يعني لم يكن هذا حقا. فكأنه أمر لهم بالدعاء لأنفسهم بالموت، يعني مباهلة أنهم كما الأمر كما يزعمون. قال جل وعلا ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. لا يمكن أن يدعوا على أنفسهم بهذا، لأنهم يعلموا أنهم إن دعوا على أنفسهم وإن باهلوا يعني الرسول عند ذلك أتاهم الهلاك ولا بد. ولا يتمنونه أبدا إلى آخر الزمان بما قدمت أيديهم، بما يعلمون مما لهم من الذنوب العظيمة ويعني الكبائر الكبيرة. والله عليم بالظالمين عندما يقول الله هذا، وأنهم لا يمكن أن يدخلوا في مباهلة ويدعوا على أنفسهم الموت، لأن الله تبارك وتعالى عليم بالظالمين. وعلى القول الآخر فتمنوا الموت لتلحقوا بالجنة وأنتم أولياء الله وأحباؤه، إذن ما بقاؤكم في الدنيا، الجنة خير لكم والارتحال إلى الآخرة خير لكم، كما قال تبارك وتعالى قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. فهذه الآية تشهد للمعنى الثاني، قل إن كانت لكم الدار الآخرة وهي الجنة خالصة من دون الناس لا يدخلها غيركم فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. قال جل وعلا ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. لا يمكن أن يتمنوه لأنهم يعلمون أن لهم ذنوب ومعاصي وكبائر كبيرة، وأنها تنتظرهم العقوبة عند الله تبارك وتعالى. وإن كان طبعا قد كذلك هذه العقوبة التي يعلمون أنها تنتظرهم يقولون أنها عقوبة خفيفة أيام معدودة ثم سنخرج بعد ذلك يعني إلى الجنة، كما قال تبارك وتعالى عنهم وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فهؤلاء الكذابون المدعون أنهم أهل الجنة وحدهم، هنا وضعهم الله تبارك وتعالى أمام هذا يعني الادعاء وقال تمنوا الموت. تمنوا الموت إذن لتصلوا إلى الجنة التي هي خالصة لكم، أو لتكونوا مدام أنتم أحباب الله وأولياؤه وأنه مختار لكم عن كل الآخرين، فإذن البقاء في الدنيا يكون مضيعة للوقت، بل انتقلوا إلى الآخرة حيث جنة الله تبارك وتعالى ورضوانه. قال جل وعلا ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
وقال في الآية الأخرى ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا. وهذا لا يكون لمن يعتقد أن الآخرة خالصة له من دون الناس، قال بل أنهم أحرص الناس على حياة، وجاءت هنا حياة بالمنكر، أي حياة، يعني يعيش ذليل فقير، أيا كانت الحياة التي يعيشها هو متشبث بها وباق فيها. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة، يعني وهو بهذه الحياة النكدة هكذا. فكيف يكون هذا يعني حال من يعتقد أن الجنة منتظراه وأنها خالصة له من دون الناس؟ لو كان هذا حقيقي فإذا يعني تمنى الموت لتذهب إلى هذه الجنة. قال جل وعلا ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ثم قال جل وعلا قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قل إن الموت الذي تفرون منه، تفرون من أسبابه، يعني يفرون من أسباب الموت بكل طريق، سواء كان أسباب الموت مرض فيجتهد بكل سبيل ليخرج منه، أو كان أسباب الموت جهاد في سبيل الله فلا يأتيها، أو كان أي سبب من أسباب يعلم أنها مفضي الموت فهو يفر منه. فالله تبارك وتعالى يخبرهم بأن هذا الموت الذي يخافونه ويفرون من كل أسبابه ويحاول أن يعيش بعيدا عن كل سبب حتى يعمر ما يعمر ستجده أمامك. وهذه صورة يعني يرسم الله تبارك وتعالى لنا صورة عجيبة جدا، وهي صورة من يفر من الموت وإذا بالموت الذي يفر منه ويظن أنه خلفه إذا هو أمامه يقابله من الأمام. قل إن الموت الذي تفرون منه وتظنون أنكم يعني قد خلفتموه فإنه ملاقيكم. ما قال فإنه لاحقكم وإنه مدرككم، لا، قال فإنه ملاقيكم. وهذه صورة عظيمة، صورة عظيمة تبين يعني جهل الإنسان الذي يفر من الموت، والحال أن هذا الموت سيأتيه من حيث لا يحتسب، يأتيه من أمامه. فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ثم بعد الموت تردون إلى عالم الغيب والشهادة. الله سبحانه وتعالى عالم الغيب والشهادة. الغيب ما غاب عن الخلق، والشهادة ما يشهدونه، والله لا يغيب عنه شيء، فإنه سبحانه وتعالى كل الوجود عنده شهادة، لا غيب على الله ولا ذرة، لا توجد ذرة في السماوات والأرض هي في غيب عن الله تبارك وتعالى يعلمه بها أحد، كأن ينقل له خبر هذه الذرة ملك أو غيره فيخبر الله تبارك وتعالى عن شيء لا يعلمه، تعالى الله عن ذلك. بل الله تبارك وتعالى هو عالم الغيب والشهادة. الغيب والشهادة بالنسبة للمخلوق، فالملائكة عندهم غيب وشهادة، أمور يعلمونها وأمور لا يعلمونها، والبشر عندهم غيب وشهادة، ما يشهدونه وما يقع تحت حواسهم وعلمهم هذه شهادة، وما هو وراء ذلك هذا غيب. الله سبحانه وتعالى هو الذي أحاط علما بكل شيء، عالم الغيب والشهادة. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، وعالم الغيب والشهادة هو الله وحده سبحانه وتعالى، لا يعلم الغيب والشهادة إلا الله سبحانه وتعالى، فينبئكم بما كنتم تعملون. ينبئكم يخبركم، والإنباء هو الإخبار بالأخبار العظيمة بما كنتم تعملون، بالذي كنتم تعملونه. وطبعا هذا الإنباء ليس فقط إخبار وانتهى الأمر، وإنما هناك ما يترتب على هذا الإنباء. فإن الله تبارك وتعالى يحاسب العباد، يخبر كل عبد أنه فعل كذا وكذا وكذا، وأن نتيجة هذا معروفة. فنتيجة الظلم والكفر معروفة، إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. وكذلك نتيجة الإيمان كذلك قد بينها الله تبارك وتعالى، وأنه يلاقى ويتلقى البشر والترحاب والسلام
طمأنينة ويعني البشرى من الله تبارك وتعالى بدخول الجنة. فينبئكم بما كنتم تعملون. انتهى الخطاب هنا، ثم يأتي فاصل لأهل الإيمان بوجوب الحفاظ على صلاة الجمعة وعدم التهاون فيها، وهي من أعظم يعني شعائر الإسلام ومن أعظم شعائر هذه الأمة التي شرعت لها صلاة الجمعة. نأتي هذا إن شاء الله في الحلقة الآتية. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.